لدي هدية أخرى لك من هذا المواطن الجزائري الذي اعترف أمام 40 مليون جزائري. بماذا؟ تابعوا. معليش، شحال عندك زواج؟ انا عندي 36 سنه. 36 سنة زواج، الله يبارك، ربي يطول في عمركم ان شاء الله. قلنا الصح الحاج. نعم. تعاون مرتك ولا ما تعاونهاش؟ والله غير نعاونها الايامات الاخرين من 2005 وارواح. واش دير في الدار؟ والله غير نغسل 2005 وارواح. راك l'armée، راك 12 سنة خدمة الحاج. راني صايم، والله غير نعاونها، نخدم معاها في الدار، نسيق معاها، نغسل معاها الماء. سيق الحاج، تقبض النشاف، طابس، تسيق. غير نسيق، صدقني راني صايم. استعرب بك الحاج، استعرب. قبل 2005 كنت ما ندير والو، ديما هكذا، بعد 2005 وليت هكا. الحاج، عندك دراري؟ عندك دراري؟ عندي طفل. تزوج ولا مازال؟ مازال. وكي يتزوج ان شاء الله وتولي هذيك المصفاره اللي يتزوج بها، تولي تحكم فيه وتزيرو. لا لا، رايح فيها من درك. من دركا رايح فيها. رايح فيها. اسمع، باين وليدك راك فايق اللي يعود. هو يخرج 2 ملايين و500، عنده مليون تاع ال portable راح. 2.5 ملايين، مليون كاع portable. ايه. اسمع، هذا باين باللي، ومع من يهضر الحاج؟ مع الله، ما على بالي باتي. كي يكون يهضر، شوف، اسمح لي الحاج، اسمح لي، شوف فيا، شوف معايا، انت تشوفه كي يكون يهضر؟ نشوفه بصح. كيفاش يكون زعما، هكذا عاكر ولا يكون يضحك باص؟ اه oui، نعم، صح، oui. هذا الحاج، هذا باين، هذا باين، هذا كي يتزوج ان شاء الله شري له حبيله الحاج. لا. يديها معاه. ما قد ما بلا حبيله. هذا بلا حبيله، خيط sans fil، هذا يتقود sans fil الحاج. اه نعم. ربي يطول في عمره ان شاء الله، ربي يطول في عمرك، تزوجوا ان شاء الله. صح، زيروا الحاج، زيروا. العصا مرة كيما راك العصا معاك، باين بلي ماكش تزير. والله قلت لك من 2005، السلام عليكم. من 2005 كنت خدمة غير الشاف البالا. تبارك يخزر الاخر من هي، والله غلطوا السيد. الحاج غير تعكر فيك. والله غير مصيبه. هكذا؟ اه نعم. تخافها الحاج؟ والله نخاف، صدقني نخافها صح. قولها، قولها الجزائريين، 40 مليون جزائري، قول لهم نخاف المراة دي. والله راني نخاف منها المراة. بصح ولا تخافها الحاج؟ من 2005. لا والله غير خفتها دوكا الحاج، انت الله يبارك طول وعرض تخاف المراة ديالك، انا ما نعرفهاش، والله غير راني خايف. انا واللي بكري كنت ما نخافش. من 2005 وروح. والله ولا من 2005 الحاج، وشنو السر تاع 2005؟ دي مصيبة الدنيا، رمضان والحراس راهو قريب. صح رمضانك وصح. الله يسلمك، صح. تحية الرجال. قل الله يعطيك، بارك الله فيه، يعطيك الصحة. هذا عنده فصيح هذا. يعني قصر كاع quand même. لا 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 لا، شوف، même قانون الاسرة ولا ماشي قانون الاسره، كي تكون خادي بنت اصل اللي ربوها والدي على الاصل، ما تلحقش لهذا الشيء هذا، لان تحشم على اصلها. نكذب عليك؟ دوك ولا خديت تبعي اخي، bien sûr، بلا والو يروح، ماشي غير direct القانون. لكنه كان صريح الحاج، انا ايضا نحييه. هو يفيد لي. مشيخ، حتى الرسول صلى الله عليه وسلم كان يساعد اهله في المنزل، ليس عيبا انه الانسان. لا، ماشي عيب، لا، واحد كما الرسول صلى الله عليه وسلم، احسن بشر في الارض، ومد l'exemple هذا باش هو كان يعاون، ماشي ناس ماهيش عيب، هو كان يربي فينا. ولكن بكل صراحة كان اللي ينجم يعاون الزوجة تاعو، au contraire هذا شرف ليه، ولكن كاين اللي ما ينجمش يعاون فيعيا يتفنين، je sais pas. انا قليل مرار في حياتي، peut-être غسلت خطره ولا زوج ولا ثلاثه. هو اعترف قبل. في حياتي، لا لا، في حياتي والله صح ما انا ما نعاونش. ما عاونتش بزاف، ما عاونتش، نكذب عليك. حتى انا ما نعاونش، راني معك يعني بن شيخ. انت راك جديد، راك تهبط، خاصنا كي تخدم ومن بعد نشوفوك. اذا تحياتنا.